اليوم وصل عندنا الصندوق العشوائي. اشتريت هذا الصندوق ب20,000، والصندوق هذا كلش ثقيل. يا الله بلكي تطلع لنا شغلات بيها خير، تليفون، شغله، شيش، ياتين. جبت هاي العدة مالتي اللي بيها كوما ادوات، وانصحكم تشترون واحدة مثلها لان تفيدكم بحياتكم اليومية. وهسه فتحنا الصندوق ونشوف اول شغله شنو بيه. طلع لنا هذا المعطر مال الجسم، الريحة مالته كلش ما طيبة، وتقريبا يسوى السعر مالته 1000 دينار. وهسه نشوف بعد شو يطلع لنا بالله. وثاني شغله طلع لنا هذا الباكيت، ما اعرف شنو بداخله، قلبت بيه يمنى يسرى، وهسه راح افتح الباكيت. اعتقد هذا مسند مال تليفون، والسعر مالته تقريبا ما يتجاوز ال1500 لو ال1000 دينار. وهسه نشوف الشغلة الثالثة، طلع لنا هذا المعجون مال الاسنان. طبعا هاي النوعية بها اصلي وعادي، الاصلي سعره 4500 والعادي سعره 1500. وطلعت لنا هاي الشغلة الرابعة اللي هي هاي الطوبه الجلاتينيه. طبعا ليون هسه كلش راح تكيف عليها، ادري كل الزين بيها تحب هيك سوالف. وطلع لنا هذا البخاخ هم، اعتقد معطر مال جو او منظف مال جام. وهسه نشوف بعد ايش موجود بالصندوق. طلع لنا زوج جواريب الوانهن مختلفة. يلا مو مشكلة، هسه راح البس واحد واشوف شنو وضعه. انا اللي ادري بيه بالسوق يبيعون 3 ب1000، بس هاي النوعية اعتقد شوية اغلى. وطلع لنا هذا الجلاس مال العصير، ادري انتم ما ادري كم انا احب العصير. وهنا طلع باكيت صغير ونهم، قلبته يمنى.